السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وبصحة وسعادة. أنا دكتور محمد شرف ودي قناة شطرنج يوم. عايز أفكار هجومية؟ عايز جنون على رقعة الشطرنج؟ تعال نشوف مع بعض الثعلب الروسي دانيل دوبوف. جدير بالذكر إن دانيل دوبوف حصل على لقب جراند ماستر وهو في عمر ال 14 سنة، يعني من صغره هو شقي شطرنج. طيب ايه تاني؟ والده كانديديت ماستر، جده حكم شطرنج دولي، فالواد العيلة كلها بتلعب شطرنج. تعال نشوف مع بعض الأفكار المجنونة اللي يقدر يعملها دانيل دوبوف مع بعض. هنشوف مباراة مينيتشر يعني مباراة شطرنج أقل من 20 نقلة. كان بيلعب مين؟ كان بيلعب نيهال سارين، جراند ماستر الهندي الصاعد الواعد الصغير. ولكن هنشوف ايه اللي حصل. الجيم ده اتلعب في بطولة العالم سنة 2022 للرابد. ندخل على طول على الجيم. دانيال دوبوف بيلعب بالقطعة البيضاء ونيال سارين بيلعب بالقطعة السوداء. دانيال دوبوف بيفتح دايما كوينز جامبت او في اغلب الاجيام بتاعته. دانيال دوبوف بيلعب بالدي 4، يرد عليه دي 5، سي 4. نيال سارين اكسبت الجامبت، كوينز جامبت اكسبت. بعد كده في ثيوريتيكال موفز لازم نكون عارفينها كويس. بنطلع بالنايت اف 3 ويرد علينا بالنايت اف 6 ونزق البون في الاي 3، محضرين ان احنا نتيك باك البون بتاعنا وفي نفس الوقت نعمل ديفلوبمنت للبيشوب بهذا الشكل. جدير بالذكر ان البون ده ما تعرفش انك تبروتكت، ما تعرفش تحميه، لان بكل بساطه لو دفعت البي 5 زق عليك الاي 4. طيب لو دفعت البون البيشوب هيطلع ياخد البون بتاعي بكل سهوله. طب لو حميت بهذا الشكل A takes B، C takes B5. طيب ايه تاني؟ اطلع بالنايت بكل سهولة. عايز البون، تقدر تحميه بالشكل ده؟ لا طبعا. اكل البون، ما يقدرش البون ياكل يتيك باك لان الروك بتاعتك هانجد او متعلقة وما تقدرش ان انت تاكل. طيب خلينا في اللي اتلعب. E3 رد عليه E6، خدنا البون بتاعنا، لعب له C5. C5 نقلة جميلة ثيوريتيكال، هدفها انها على طول بينجيج مع السنتر بدفع بيدق السي 5. عايزه يكسر مع بعض، عايز يعمل كده بون تيكس، ياكل بتشيك ويمنعه من التبيت، وفي نفس الوقت الاسود ياكل البون ودوره جميل، وتبدأ من هنا تلعب شطرنج عادي تقريبا سيمتريكال. طيب دانيل دوبوف مش عايز يخش في الموضوع ده، فعمل نقلة حلوة. عمل ايه؟ بيت. قال له خلاص انت دلوقتي لو كلت البون بتاعي ما اقدرش، او مش مجبر ان انا اكسر الوزراء. نيال سارين عايز يحبس البيشوب، قال له مفيش حبس بيشوب، انت بتهرتل يا نيال يا سارين. طلع بالكوين اي 2، رد عليه بي 5، سحب الفيل خطوة ورا، محضر ان هو يبص على الدياجونال الخطير ده. طيب بون تكس دي 4، A5 من دانيال دوبوف. فكرة ال A5 وهي نقلة جميلة جدا، إنه عايز نيال سارين ياكل البون بكل بساطة ويطلع بالروك. يطلع بالروك في وسط الجيم بشكل مخيف جدا للخصم. ليه؟ لأن الروك دي في وقت من الأوقات ممكن تتزحلق على الرانك، تقدر تعمل مشاكل بعد كده لو الأسود عمل كاسلينج. نيال فعلا خد البون، روك طلعت وكلت البون. نهال عايز يبيت يا عيني ومش واعي للي هيحصل له، فطلع البيشوب الاي 7. هات البون التاني وعايز الكوين اتاك.
وعايز اقول لك على حاجه في الشطرنج، دايما الاكتيفيتي اهم بكتير جدا من اي حاجه. الاكتيفيتي رقم واحد في الشطرنج، الاكتيفيتي هي اللي هتصنع الهجمه، الاكتيفيتي هي اللي هتديك موبيليتي اكتر للبيسز بتاعتك، الاكتيفيتي اهم بكتير من اي شيء في الشطرنج. طيب زي ما هنشوف مع بعض، نيال سارين طلع كوين بي 6، سيمبل ديفلوبمنت للنايت، وكمان نيال سارين بيرد عليه نايت سي 6. سو فار سو جود، الدنيا جميلة والوضع تقريبا ايكوال، ولكن احنا عندنا روك زي ما قلت لك ماسكة الرانك، تقدر تبني هجوم في اي وقت ممكن. طيب دانيال دوبوف قال لك انا هودي الروك في مكان الهجوم الطبيعي بتاعها اللي هو H4. طيب انت مش خايف يا دوبوف من ان يحصل عليك ديسكفرد اتاك، النايت ده يروح في اي حتة وبعد كده عايزين الروك بالبيشب؟ قال لك هو النايت هيروح فين اساسا يعني لو النايت جه في الدي 5 هتعمل انت ايه؟ احنا ممكن نعمل حاجة بسيطة جدا، احنا ممكن نطلب الكوين بالشكل ده بالنايت، وبعد كده نحرك الروك زي ما احنا عايزين. يعني مثلا الكوين يرجع في السي 7، الروك بتاعتنا تقدر تاكل البون بكل سهولة، روك تيكس اتش 7، ساعتها البون ينقض على الروك. طيب الاسود هتقولي ممكن يحبس البيشوب بتاعنا، اقول لك لا، مفيش حبس ولا حاجة، انا عندي هنا لعب كويس. ايه هو؟ اه، انا عندي هنا فكرة جميلة جدا، انا ممكن اجيب الكوين، كوين سي 2، عايز افكار زي ان انا اساكريفايس البيشوب بتاعي وبعد كده اهجم بالتو نايتس والكوين. نهال سليم في الشكل ده قال انا هعمل ديفلوبمنت للبيشوب في البي 7 بهذا الشكل، ومحضر ان انا اعمل كاسلينج وبعد كده نشوف دنيتنا. نط دانيال دوبوف بالنايت في السي 4، عايز الكوين، الكوين ملوش اي مربعات كويسة غير انه يرجع في السي 7. دانيال دوبوف قال لك انا هعمل ديفلوبمنت للبيشوب بتاعي، محضر لافكار هجومية من السي 3، وبعد كده الفيلين يبقوا ماسكين الدياجونالز دي، افكار طبعا فتاكة زي ما هنشوف فيما بعد. نيال سارين عمل كاسلينج ويا عيني مش واعي للي ممكن يحصل. دانيال دوبوف راح فعلا بالبيشوب بتاعه في هذا الشكل، الكمبيوتر مش موافق على النقلة دي، بيقولك انها ميستيك. ليه؟ كان عايزه الافضل يزق البون وبعد كده يبدأ يعمل اتاك، ولكن دانيال دوبوف ليه رأي تاني زي ما هنشوف. شايف بقى نيال سارين بدأ يعمل اخطاء ساذجة. جي 6، جي 6 قال لك انا عايز اقطع خط الدياجونال بتاع البيشوب عشان ما يحصلش اي مفاجآت انا مش عامل حسابها. طيب قرب، قرب بالقطعة للهجوم، دانيال ديبوف نط بالنايت في الجي 5، عايز افكار هجومية. افكار هجومية زي ايه؟ انا مش عايز احرق بس هنشوف. نيهال سارين في هذا الموقف رد بنقلة بلاندر، نقلة خايبة، لعب له نايت دي 5، نقلة بصراحة بشعة. وقف الفيديو وحاول تجيب دبوف عمل ايه. اعتبر انك رجعت. دانيال دبوف بص على الموف دي وقال له ايه ده، ايه ده، ايه ده يا ضاد يا منوب، وراح لعب له كوين اتش 5. نهال سيرين كده بص كده وراح مسلم عليه وقام. قال لك ايه ده، كوين اتش 5؟ يا خبر ابيض، طب انا هعمل ايه؟ اكل بون تيكس، شكرا، تشيك ميت. طيب بلاش اكل النايت، تشيك ميت، بلاش ازق البون،
يا فرحتي ما عملتش حاجة، هاكل البون وعايز تشيك ميت. طب ايه العمل؟ راح مسلم عليه وقام ماشي. فيديو النهاردة صغير، بس انا عايزك تبص على حاجة. الاكتيفيتي في الشطرنج زي ما قلت لك اهم شيء، انك تبني افكار هجومية وكومباينيشنز معينة. ده جميل جدا. الكومباينيشنز دايما بتيجي من كذا، من كوردينيشن او تناغم ما بين القطع. ما تروحش تهجم بكوين بس، او كوين ومعاه قطعة، كوين ومعاه بيشوب وخلاص. لا، الكلام ده مش هيبني هجوم فعال، هيبقى ليه ديفنسز معينة. ولكن انك بص، هو عامل هجوم بكام قطعة كده معايا. ركز كده، هو عامل هجوم بكام بيس. الروك مشاركة في الهجوم، النايت، البيشوب، الكوين، وكمان البيشوب التاني عامل كنترول على الدياجونال. يعني شايف كام قطعة؟ 5 قطع مدخلهم في الهجوم، وهو ده دانيال دوبوف. ان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية هنشوف جيمز كتير جدا لدانيال دوبوف والجراند ماسترز التانيين. ولكن طبعا ما تنساش تعمل سبسكرايب ولايك وشير، والحاجات اللي اللي انتوا عارفينها دي. طيب اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.